Les séries télévisées، TV shows والمسلسلات. يعني est-ce que نتوما تشوفوا تانيك المسلسلات كيما انا؟ وشنو هو المسلسل تاعك préféré؟ يعني commentez لي لتحت. واش بيك؟ المرة اللي فاتت درت لكم vidéo tier list هكذايا وعجبتكم بزاف، malgré راني sûr بلي عجبتكم بزاف على جال الراب، ماشي على جال parce que vidéo tier list. Mais bon معليش، انا décidé ندير vidéo tier list واحدة اخرى وين نحكي لكم على المسلسلات. كاين بزاف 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 مسلسلات جازوا في التاريخ وشفناهم وعجبونا، وكاين الهايلين، كاين العيانين، كاين الانتيك، كاين بزاف. انا في هاد الليستا درت top 10 تاع المسلسلات وراح نرانكيهم على حسب انا اللي شفتهم، راك فاهم؟ Donc دير j'aime، commenter لتحت، وكي تكمل الفيديو لا عجباتك بارطاجيها، علاش لا لا. اي اذا ماكش abonné، abonne-toi و activer la cloche. واش بيك؟ شوف لهنا، شوف شوف شوف، احشموا شويه، تشوفوني بلا ما تابونيو. Let's go. الاول اللي في الليستة اللي هو لوسيفر، لوسيفر او المعروف بالشيطان يعني en personne، راك فاهم. La série هادي انا صراحة بكل صراحة عجبتني بزاف بزاف بزاف. Saison 5 مازال ما كملوهاش، مازال la partie 2 تاع saison 5 يكملوها، مع الموراها يزيدو يخرجوا saison 6 واللي normalement هي ال saison finale. لوسيفر intéressant بزاف، يعني انا المسلسل هذا جاني بزاف بزاف intéressant malgré فيه عدد الكفريات اللي فيه ما نحكوش، يعني تسمى بدون حدود. اللي شافوا حتى la fin، يعني حتى وين راهو حابس دوك راهم فاهمين على واش راني نهضر. عفسه اللي intéressante تانيك هو لوسيفر personnage من DC Comics، من l'univers والعالم تاع سوبرمان وباتمان وجماعه تاع Justice League، راك فاهم. لوسيفر ينتمي لهذاك العالم، تسمى بان في افلام واحد اخرين وبان في des séries واحد اخرين اللي عندهم علاقة ب DC، كيما normalement بان في كونستانتين ولا مانيش غلط، وبان تانيك normalement في Arrow ياك. المهم دوك ندير لكم la scène. Devil always sees through on a deal. Take this card. You'll have a limited time once inside purgatory, and once the picture completely fades, our souls will be decimated, blah, blah, blah. And trapped in eternity forever, so I don't recommend it. Consider us even, John Constantine. Constantine. Is it? I don't care. لوسيفر يعني الطريقة الهزلية اللي قدموا بها ال contenu هذاك، اللي قدموا بها les épisodes تاع la série، اللي تخليني شغل نحبها la série بزاف هذيك. Même ال personnage يعني l'acteur توم اليس كيفاش tourna لوسيفر، شغل c'est incroyable، c'est un acteur بزاف بزاف talentueux. Mais لوسيفر malgré c'est l'une de mes séries préférées، نحطو في ال top 5، حطو vraiment في ال top 5 تاع les séries préférées تاعي تاع de tous les temps. بصح série كيما هادية شغل قلت لك راحوا فيها بزاف بعيد، بزاف بعيد لي هاد السبه وسبه واحدة اخرى اللي هي انه كاين بزاف des séries كيما هادية. هاد la série شغل ما تفوكاليزيش على l'histoire في الحلقات تاعها، كل حلقة عندها histoire تاعها spéciale، و en même temps كاع الحلقات شغل يترابطوا مع الاخر، زعما في histoire générale تصرا مع الاول، راك فاهم. بصح كل حلقة ب l'histoire تاعها و بصح مريبيتيا بزاف تاني، وزيد خارج من DC Comics، تما كاين بزاف les séries في DC Comics اللي يشبهوا لوسيفر. هاد السبه اللي تخليني نحط لوسيفر في tier هارب. ديكستر، ديكستر واحدة من أعظم les séries اللي شفتهم في حياتي، هي ثاني أفضل série اللي شفتها أنا في حياتي، أنا مكلاسيها deuxième في la liste تاعي. ديكستر la série هادية تبع حكاية تاع قاتل متسلسل، tueur en série اللي اسمه ديكستر. ديكستر هذا إنسان هارب بزاف، يخدم déjà مع la police بصح ما على بالهمش بلي هو قتال ويقتل مور ظهرهم. هنا la différence بين ديكستر وقتال normal c'est que ديكستر تحسبوك شغل كيرا تاع les séries، راك شايف كاين كيرا في العالم الانمي عنده كتاب ينحي les criminels، عندك ديكستر عنده المواس تاعو في la série في عالم les séries اللي يمحي les criminels parce que يخير les victimes تاعو اللي عندهم profil criminel. La différence بين ديكستر وكيرا c'est que كيرا اي واحد شغل يشكل خطر على المجتمع ينحاه يقتلو، ديكستر لا لا لازم يقتل القتال. اذا هاد البنادم jamais يقتل في حياته مش راح يقتلو ديكستر، بصح اذا هاد البنادم دار crime déjà في حياته، crime شغل تاع الصح، زعما هاد البنادم يقتل العباد يمحيه من الدنيا ديكستر وماكش راح تزيد تلقاه كاع طول حياتك. La série هذه la façon كيفاش مخدومة، كيفاش chaque حلقة تتبع خوتها، وكيفاش chaque saison عندها ال thème تاعها وحدها، même عندها la façon كيفاش تتفيلما وحدها، تسلسل الاحداث وحده، chaque saison مختلفة على اللي قبلها وتتريليا en même temps باش تخلص la conclusion مع الاخر قاعد. Même الحكاية كيفاش بالعقل بدا découvrir شكون هذا ديكستر وكيفاش حتى ولا يدير وش يدير، وتشوفوه شغل يدار مع روحه هو وحايب يكون بنادم انتيكا وحايب يكون ماشي قتال، بصح القتيله عنده مرض. ملي كان صغير. C'est magnifique, magnifique, magnifique. Même l'acteur principal كيفاش لعب ال rôle تاع Dexter. La série Dexter, c'est une série vraiment, vraiment, vraiment ما تعاودش. Série كيما هادية مازال ما حنصيب قدها. انا série كي تنسبيري لي عفسه شغل بسبتها نخدم حاجة من العدم هكذايا, c'est bon, نفهم بلي هاد la série puissante بزاف, parce que Dexter انسبيرا لي واحد la série راني كاتبها فيها واحد 15 حلقة ولا عفسه هكذاك, اللي مازال ما بديتش نخدم فيها كاع, parce que راني حايب نخدمها sérieux وحايب نخدمها production تاع الصح, mais انسبيريتها من Dexter direct. تيار ما يتعاودش. Est-ce que vraiment نسحق نكسبليكي لكم علاش Prison Break نحطها في tier ما يتعاودش؟ Est-ce que نفكركم بلي Prison Break هي اعظم série شفتها في حياتي وحطها انا في ال top 1 تما في la série meilleure وخير من كاع les séries تاع الدنيا, malgré que قالوا لي بزاف عباد كاين des séries خير وسيجيراو لي des séries, mais كل خطره نشوف تعجبني ولا من داك ما تعجبنيش ونريح في الراي تاعي انه Prison Break هي اعظم série انتجته التلفازه. يعني Prison Break تبعتها هي واقيل واحدة من السيريات الاولين كاع في حياتي اللي شفتهم, وجاب لي ربي راني شايفها كاش 5 ولا 6 خطرات كاع les saisons. Chaque fois نعاود نشوف هاد la série نزيد نديكوفري فيها بزاف عفايس واحد اخرين, que ce soit شرات على ال monde réel ولا que ce soit عفايس اللي غابولي من قبل نعاود نديكوفريهم chaque fois نعاود نشوف la série هادية. بزاف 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 شابه, malgré saison 5 خرجوها 7 سنين مور ما خلصت la série وعاودوا حياو مايكل سكوفيلد فيها. Saison 5 ناقصه بزاف على les saisons اللي قبلها, بصح كي تحكم les 4 saisons وتكون شايفها ومكملها قبل ما تخرج saison 5, قبل ما يانونسيو كاع saison 5, هكا راح تفهم وراح تحس واش راني نحس انا كي نهضر على Prison Break. C'est incroyable, même les acteurs كاع اللي يلعبوا فيها. Personnage préféré تاعي فيها هو T-Bag, ثيودور باغويل. C'est le portrait parfait تاع بنادم ما يصلحش, تاع vilain. شت كي تحط بنادم antagoniste, c'est le portrait parfait تاع بنادم antagoniste, وتشوف développement personnage تاعو من ال saison الاولى حتى ال saison الاخرى كاع تشوف كيفاش ثيودور T-Bag باغويل يديفلوبا من وعنده شغل صراع نفسي لداخل. هو انسان ما يصلحش, هو انسان شغل قتال مغتصب حقار اناني جبار direct من الاخر. بصح تشوفوا يدار مع روحو ويديفلوبا, وماشي غير هاد ال personnage, بزاف les personnages الاخرين اللي عندهم développement caractère incroyable من داك في هاد la série. Même des personnages secondaires, شغل des personnages اللي ما يبانوش بزاف, بالك يبان ما باليش انا كاش 5 حلقات max وتشوف développement caractère تاعو, شغل تحسو personnage important, malgré راك راح تنساه تمتم على خاطر personnage ماشي vraiment عندوش اهمية كبيرة كبيرة في la série هادي. La série هادي شغل révolutionnaire بزاف, دات بزاف ال awards وترومينات بزاف awards, وكانوا رايحين يخدموا saison 6 كان يخدم فيها دومينيك بورسيل اللي تورنا لينكن بيروز خو مايكل سكوفيلد كان يخدم عليها. من بعدها غير كيما مايكل سكوفيلد يعني وينتورث ميلر l'acteur قال لهم ماشي راح نتورني Prison Break وماشي راح كاع نزيد نتورني les personnages hétéro, راك فاهم, parce que كنت تعرفوا هو donc حاب يتورني عفايس اللي زعما شغل يريبريزونتيو l'identité تاعو تاع الصح. Donc خرج من Prison Break, وانا تما يعني ما عندي حتى problème معاها parce que ما كنتش حايب يزيدوا saison 6, كنت حايب يزيدوا saison 5, من بعد زادوها, وكي زادوها فهمت علاه ما كانش لازم يزيدوها, malgré عجبتني بزاف saison 5, mais كي تسيد دير la relation بينها وبين les saisons اللي قبلها شغل vraiment ما عندها حتى معنى. Donc مزيان ما حتكون saison 6, capable تكون saison 6 parce que مازالو يهضر دومينيك بورسيل يقول لك كاين saison 6 بصح بلا وينتورث ميلر, وانا هذيك ماشي حنسيكونتيها كاع, ماشي حنحسبها. Prison Break بلا مايكل سكوفيلد, ولا Prison Break يتورني مايكل سكوفيلد بنادم واحد اخر à part وينتورث, ايا quand même. المهم tier ما يتعاوش Prison Break. Orange is the New Black, تشيني هو الكحل الجديد, يعني titre bizarre لهاد la série. La série هادية عندي بزاف وانا كنت حايب نشوفها قبل ما نشوفها. على كل حال شفتها العام اللي فات, يعني شفت شوية من ال saison الاولى فيها plusieurs saisons, فيها واحدة من les actrices préférées تاعي. المهم تورنات في That 70s Show وعجبتني بزاف لتماك, وزاد تورنات في Orange is the New Black comme واحدة من les protagonistes تاع la série هادية ولا antagoniste ماني شافي مليح. Mais la série هادي كنت على بالي بلي série شابه, فاهم يعني série antique, série vrai شابه, تما كنت نستنى منها تكون vrai خلويه كي نشوفها. من بعد بديت نشوف جاتني ثقيلة بزاف, ما باليش علاش. انا perso جاتني بزاف بزاف ثقيلة, قلت بالك لو كان كملت ال saison الاولى كنت راح نديكوفري بلي تخفاف اكثر la série ولا, mais جاتني ثقيلة. وما شفتش منها بزاف، بصح حبيت نمونسيونيها quand même هنايا parce que هي واحدة من les séries اللي مهايبينهم بزاف الناس، واللي يقول لك هذه série هاربه بزاف وقوه وكذا، وهي série عادية جدا. يعني شغل حكاية تاع مضمات في الحبس، كيفاش يسيروا في الحبس. يعني شغل المهم Orange Is the New Black ما نعرفش عليها بزاف عفايس، وانا كي تلف لي في classement هكذا تاع كشافسه باش ما نظلمش نحطها في الوسط، نحطها في tiers انتيك. هاد la série راني نشوف فيها دوك، يعني سما راني نتبع فيها en ce moment، مازال ما كملتهاش، mais هذه بزاف magnifique. The Walking Dead واحدة من les meilleures séries اللي شفتهم في حياتي. بصح The Walking Dead quand même فيها des failles، فيها هكذا شغل عندها atmosphère بزاف شباب، وعندها des acteurs تانيك بزاف هاربين يأديو ال rôle تاعهم. كاين عفسه صغيرة في la série هذه اللي ديرونجينا انا perso، من داك يخلوك تتعلق ب personnage، يحطوا لك background على personnage وتتعلق فيه انتيك، هاك فاهم. تشوف الحلقة اللي موراها تصيبو مات، راح طار الحمام، راه هاك فاهم. في احيان اخرى يديروا هذيك العفسة la même chose mais بطريقة ما تسناهاش كاع، اللي يخلي هاد la série spéciale بزاف. كيما في ال saison 2، saison كاملة وهما يحوسوا على طفله صغيرة تبحرت لها، saison كاع وانت تستنى فيهم يصيبوها، ومن بعد يصيبوها مع الاخر، يصيبوها بلي تحولت زومبي. والمشكل تماك la scène اللي يديروا فيها هاد ال révélation هادي اللي تشوكي، scène بزاف بزاف شابه. انا صراحة ما كنتش نستنى هذيك la scène هذيك تماك، ما كنتش نستنى فيها تخرج من المزرعة هذيك، يعني من الباب هذيك وتكون تخرج هي من تما هكذاك. عباك تشوكيت كي كنت نشوف، ما كنتش كاع نستنى فيها. كنت نستنى بزاف احداث يصراو، كنت نستنى يلقاو les zombies مخبيين، كنت نستنى في هذيك la saison سنيت كاع هذوك العفايس à part هذيك اللقطة هذيك. la série هذه يعني تعلق قلبي بها بزاف، راك فاهم، parce que عجبتني malgré شغل sujet limité، les zombies d'accord، la survie d'accord، OK العالم خلاص فيه les zombies دوكا ولازم تسيرفيفي، تقدر تخدم بها فيلم زوج فيلم، صح باش تخدم série ب 10 saisons في هذا ال sujet هذايا يحبلك، لازم لك مخ créatif بزاف، لازم تكون كاتب عبقري بارع في راسك. The Walking Dead série عجبتني بزاف ومازال نتبع فيها، mais حتى لدوكا نقدر نقول لك بلي elle est magnifique بزاف، donc tiers هارب. Série Netflix هادية The End of the Fucking World، série Netflix وزيد série British. Pretty shit. Fuck off. La série هادية اتيراني titre تاعها كانت خرجت جديدة كي شفتها، واتيراني titre تاعها The End of the Fucking World. على حسب titre ما سنيتهاش تكون la série هذيك الحكاية، ما سنيتش الحكاية هذيك basée على ال titre، بصح عجبتني quand même الحكاية، عجبتني بزاف la façon كيفاش يفيلميو بها la série جاتني bizarre شوية، شغل ال cinématographie تاع la série هذيك elle est bizarre، mais bizarre في ال côté المليح، راك فاهم. عجبتني elle était intéressante بزاف la série هذيك، même شغل حكموا angle جديد اللي خدموا به histoire intéressante شابه. وشنو la série دي فيها deux saisons، و deux saisons قصار بزاف. عجبتني la série mais تحسها ناقصه، تحسها bizarre من داك فيها des acteurs اللي ما داوش ال rôle تاعهم انتيك، même l'histoire تحسها شوية ناقصه، وال climax تاع la série يعني la fin كيفاش خلصت ما عجبتنيش بزاف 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 la fin. Mais استمتعت ب la série هذه، استمتعت كي خرجت ال saison، كملت ال saison الاولى تمتم، بعد كي خرجت ال saison 2 رحت شفتها parce que j'étais intéressé نشوف la suite، mais تبقى série ناقصه quand même، donc tiers انتيك. I am gonna be so fucked off if we get murdered. Une autre série Netflix اللي هي Sex Education، série 100% et pure Netflix على حساب واش فيها داخل la série هذه. Sex Education série اللي ما عندها حتى علاقة بال sex education، راك فاهم، série comédie، série شابه، l'acteur principal عجبني، عنده rôle شباب تانيك، و elle est bizarre l'histoire تاعها bizarre بزاف، وزعما شغل يشوفوا حكموا دوك les histoires زعما تاع teenagers مصاغر كدا في ال lycée والاخر façon واحدة اخرى ب angle واحد اخر كاع خدموا هاد l'histoire هادي اللي جاتني bizarre. كي تشوف la série هادي تحسها ماشي réelle، راك فاهم، تحسها شغل ماشي عفايس اللي يقدروا يصراو في la réalité، ماشي عفايس اللي كاينين منهم، mais elle est intéressante quand même série هادي. يعني انا شفت ال saison الاولى وكملتها، ومن بعد كنت حاب نشوف ال saison 2 تما كنت نستنى فيها تخرج، طولت شوية باش خرجت، وما جات خرجت حتى j'étais plus intéressé، شغل خلاص كنت نسيت كاع. من بعد الايامات اللي خرجت قالوا لي صحابي اسمع خرجت Sex Education. Education saison 2. قلت لهم اه خرجت، OK d'accord. كل دورة نقول لك نشوفها ونسيت، ولدوك مازال ما شفتش saison 2. donc راح نحكي لك على saison 1. كملتها كاع، صح عجبتني، mais y a plusieurs شغل لقطات وحلقات من داك انت تشوف دير oui تكون عندك هاد l'action، تكون عندك هاد ال réaction هادية. ما باليش انا ال série اللي تكون معمره بهذوك العفايس، راك فاهم، اللي ما نقدرش نذكرهم في هاد la vidéo parce que يوتيوب يديمونيتيزيني وبالك يبلوكي لي la chaîne، راك فاهم. وانا شخصيا هذوك العفايس ماشي mon plat، ماشي mon plat، it's not my cup of tea. ماشي عفايس اللي نقدر نجوزهم ونشوفهم ونحملهم وانتيك والاخر فيها dessin يعني نلقيها فيها هكذا. بصح وشنو quand même كملتها، فيها لقطات شابين، فيها l'actrice هذيك بزاف خلويه، she's cute بزاف، فيها تضحك من داك، فيها des blagues انتيك هايلين شابين quand même. تياري جوز la série تقدر تجوزها انتيك. Still think it's weird a teenage boy's a sex therapist. Mr. Robot، يا ربي هاد la série هادية. merci beaucoup حمزة ارتيست، هو اللي تما tellement يهضر بزاف على هاد la série، ويعجبني في عفسه حمزة ارتيست كي يحكي لك على série شغل surtout كي تكون شابه la série، تقدر تفهم بلي série بزاف قوة بلا ما يسبويلي لك حتى حاجة، ما كان حتى spoiler، بصح يقنعك بلي série هادية بزاف هاربه كي يكون يحكيك على série ولا على même فيلم ولا على كاش عفسه حاب يوريها لك بلا ما يسبويليها لك. merci beaucoup، هو ورا لي la série هادية باش انسان يكون يعني يقول الحق. كنت سامع بها la série هذه، mais هو قنعني باش نشوفها. سام اسماعيل créateur تاع la série، انسان هارب بزاف في راسو، ورامي مالك يعني ما كنتش قادر تحط acteur في بلاصتو يتورني اليوت اولدرسون. فاش تفهم بلي série هاربه بزاف، la fin تاع ال saison الاولى هكذا يا مخك يتحرق في la fin تاع ال saison الاولى، على بالك تما بعد تما كي تشوف la fin هذيك ال conclusion هذيك تولي تقدر تستنى كلش من les saisons الاخرين، تولي غير تتخايل، بصح jamais راك راح تجيبها correcte، و jamais راك راح تقدر تتوقع واش يقدر يصرى. alors là في la fin تاع ال saison الاخرى c'est mais la série هذه mais هالي هاربه بزاف، راهيك في ال top 3 تاع les séries préférées تاعي، parce que انا في les séries préférées تاعي تجي هكذا Prison Break، Dexter، بعد Mr. Robot. C'est magnifique. انا قلت لك série كي تانسبيريني، و Mr. Robot هي اللي انسبيرات لي The Man on Top، ال court métrage اللي خدمته في la chaîne هذه، اللي ما شافوش يشوفوا lien في la description. Court métrage شباب انسبيريتو من هاد la série Mr. Robot، elle est grave شابه وتيار ما يتعاودش. انا قلت لك كي خدمة série فيلم ولا بنادم ينسبيري لي خدمات perso، ينسبيري لي عفايس magnifiques نخدمهم، هادو عفايس ما يتعاودوش هادو، ما على بالك ما تصيبش كيما هكذايا. و série هادية la façon اللي مخدومة cinématographie كلش، روح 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 غير روح شوفها باش تفهم علاش هاربه بزاف، تيار ما يتعاودش. Elliot, you're not saying anything. What's wrong? La série اللي دارت ضجيج كبير وحس كبير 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 بزاف نهار خرجت ومور ما خرجت، وانا ما شفتهاش حتى plus tard باش نقول الحق، يعني في 2020 باش شفت la série هذه اللي هي La Casa de Papel. ما جيت شفت la série هذه حتى انا مع الاول ما شفتهاش parce que série espagnole، ما باليش ما كنتش حاب نشوف série en espagnol ونقعد نقرا في ال sous-titres. من بعد خرج ال doublage de voix تاع la série هذه، ما كنتش حاب نشوف ثاني ال doublage parce que انا personnellement ما نحبش نشوف doublage de voix، ما نحبش نشوف فيلم وين les acteurs ماشي la voix تاعهم اللي تهضر، تحس كي تشوفهم يهضروا باللي ماشي هم. بصح ما كانش le cas في La Casa، كي شفتها doublage de voix داروه بطريقة magnifique. Bon doublage تاع les deux premières saisons خير بزاف بزاف من ال doublage تاع les saisons اللي موراهم، même la voix تاع البروفيسور خير بزاف. La série هذه شابه، انا عجبتني saison الاولى وال deuxième، موراها زادوا فيها بزاف، عباك زادوا عليها بزاف، زادوا عليها دخلوا عفايس ما عندهم حتى معنى. تحس باللي راهو يزيد عليها، باللي l'écrivain زاد فيها خلاص c'est bon، فريتوها مع الاول، سلكتو ريقلتو تبحرتو. Même كيفاش بداو les saisons جدد، زعما كيفاش اتفاقوا لهم اللي راهم في هذيك الليل ولا الاخر، c'est un peu débile. Malgré les séquences d'action و les séquences تاع كيفاش يدخلوا البلاصة وكيفاش يضربوا مع العباد، les séquences d'action les séquences تاع اللي يديروا développement de l'histoire بزاف magnifique. انا عجبتني بزاف واني نستنى في la fin parce que مازال ما كملوش، راهم حابسين، مازال ما خرجوش. Saison 5 ولا او ما تعرف ب saison 3 partie 2 ولا saison 2 partie 3، والله ما على بالي. المهم les parties تمشي هاد la série. Personnage préféré تاعي فيها برلين، وداقت لي كيما برلين، داقت لي بزاف بزاف parce que هذاك ال personnage هذاك بزاف خلوي وبزاف هايل. بصح série كيما هادي نمدو لها tiers خلوي ماشي فوقو، parce que فهمتكم قلت لك زادوا عليها بزاف، خربوها شوية في l'histoire، خربوا لها شوية الرحمة تاعها، شغل زادوا خرجوا des saisons كتر باش الناس تشوف كتر parce que demandaو كتر à mon avis. Mais sinon elle est magnifique. عندك برلين وطوكيو بزاف خلويين، malgré طوكيو personnage تاعها شوية لقيامين داك حكم بلاستيك ودي tiers خلوي كراف خلويه la série هادية. وتحية برلين. It's going on. Breaking Bad، série هادية intéressante و spéciale بزاف بزاف spéciale. L'histoire اللي فيها histoire اللي ما تسناهاش vraiment، كيفاش خدم لك ال personnage تاع والتر وايت يعني تاع هايزنبرغ من ال début تاعو حتى la fin تاعو la transformation تاعو كي شغل بطريقة يعني العكس تاع ديكستر، parce que ديكستر انسان زعما انسان شرير قتال tueur en série، mais toujours في حياته حايب يكون خير، حايب يكون بنادم normal كيما العباد، وحايب يكون بنادم تاع خير، يحب الخير لفاميلتو، يدير كاع واش يقدر باش ي protéger العباد اللي يحبهم ويادير les criminels. والتر وايت العكس، خبطوا ال cancer منه، صرالو خلل داخل راسو ما فهمتو شنو، من بروفيسور تاع chimie في ال lycée هكذايا الى اعظم بارون تاع مخدرات في كاع نيو مكسيكو ولا كاع الامريكان اسيدي، ولا même يبعث للتشاك، يبعث لل République de Tchèque ال méthamphétamine تاعو يرحم باباك. و un certain point في la série ولا ما ي give حتى fuck على حتى واحد، بداها معلو زعما ن protéger ma famille، provide for my family كدا، ما نعلبوها ولا يهمو غير وليدو وبنتو، مرتو من داك ما تهموش كاع. Personnage هذاك تاع مرتو l'actrice magnifique، tournاتها بطريقة بزاف، انت كيفاش عرفت بلي tournاتها مليح؟ ما حملتش ال personnage تاع مرت والتر وايت، على بالك شغل وشنو هذاك ال personnage. Donc تماك فهمت بلي دارت good job l'actrice. Personnage préféré تاعي في la série هذه على كل حال هو واسمه جيسي بينكمان، parce que le seul personnage اللي صح حياته من الاول مرنكه بزاف، وبنادم صح انتيك في قلبه، بنادم تاع خير شغل بصح لا غالب يطيب بال meth يبيع ال meth وتخلف بزاف حكايات. Développement caractère تاعو au cours des 5 saisons il est vraiment vraiment magnifique. المشكل اللي عندي مع la série هذه c'est que قبل ما شفتها الناس اللي شافوها عندها des fans مهابل على les fans تاع فوبيا، اقسم بالله شغل باك حاطينها شغل série اعظم série في تاريخ كاع les séries والمسلسلات اللي existiو في الدنيا، alors que هي série عادية جدا، série هاربة بزاف ما تفهمنيش غلط، بصح عادية جدا يعني ماشي كاع هذاك ال hype. تسمى كنت نستنى انا série تخرجني من عقلي، كنت نستنى نهبل كي نشوفها، من بعد normal عجبتني برك، هذا ما كان صح عجبتني série بزاف شابة و l'une des meilleures séries de tous les temps، بصح ماشي la meilleure série de tous les temps. هذا هو المشكل اللي عندي معاها، ce n'est pas افضل مسلسل في تاريخ المسلسلات كاع. Breaking Bad série عادية جدا وشابة بزاف، ما تفهمونيش غلط. Tiers هارب la série هادية. Ghost Whisperer اللي كان يتبع MBC 4 ولا MBC Max نسيت بكري، يعرف la série هادي مليح مليح. انا اول خطره شفت la série هادية كانت لتماك، ما عاود شفتها plus tard في sur internet، شفت كاع les saisons، تبعت l'histoire مليح. و série هادية واحدة من les séries préférées تاعي في ال top 5 حطها ثاني تاع les séries. Mais كيما لوسيفر Ghost Whisperer كل حلقة تدور على histoire تاعها وحدها، كل حلقة عندها l'histoire تاعها وحدها، وكاع الحلقات شغل مربوطين ببعضهم، شغل كاينه histoire générale في les saisons كاع، بصح كل حلقة و l'histoire تاعها. الطريقة اللي خادمين بها la série، personnages وكلش، une série بزاف هايلة. انا تعجبني بزاف la série هذه. Concept هذاك الوقت، surtout هذاك الوقت c'était un concept جديد و un concept اللي شباب. اوه. هاد المراة تقدر تهضر مع الموتى وتعاونهم كيفاش يروحوا زعما للعالم الاخر، زعما باش ما يريحوش مربوطين بالارض، parce que هذوك الموتى هذوك قعدوا مربوطين بالارض على جال des problèmes صراو لهم ولا على جال العفايس اللي ما كملوهمش، unfinished business. une série كيما هذه هي اللي تعجبني بزاف صراحه، ما عنديش واش نحكي لك عليها عفايس بزاف بزاف ولا نفهمك علاش elle est magnifique كدا ولا اخر. انا perso parce que c'est des goûts هاد la série، هاد la série كيما تقدر ما تعجبكش كاع، كيما تقدر تعجبك بزاف، فيها اخطاء، فيها شوية خلالات، فيها كدا. انا personnellement نحطها في ال top 5 تاع les séries، les meilleures séries de tous les temps، mais ماهيش مكلاسيا معاهم bien sûr. على بالي بهذا الشيء كاينين بزاف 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 les séries خير منها، وهذا الشيء يخليني نكلاسي هاد la série في tiers خلوي. Ghost Whisperer بزاف خلوي. وبهذا نختم هاد la vidéo تاع tier list. خيرت هادوما les séries وكلاسيتهم، هاد les séries شفتهم انا كاع، كاين اللي ما كملتهمش وباقي كاع كملتهم، كاين زوج بالك واقي ما كملتهمش، باقي كاع كملتهم حتى الحلقة الاخرى وكلاسيتهم. ما بين هاد les séries اما فيهم اللي شفت نتايا واما فيهم اللي توافقني الراي يعني من حطيتهم. و please يرحم باباكم les fans تاع Breaking Bad بالعقل عليا، والله غير sérieux بالعقل عليا، بالي بلي نتوما متعصبين بزاف لدرجة لا نهائية، بالعقل عليا. oui راني نهضر معاك وليد، اذا عجبتك الفيديو دير j'aime، commenter لتحت، مد رايك في هذا la vidéo، مد رايك ولا زيد répondre على ال commentaire الاول كاع اللي تلقاه في هذا la vidéo. اي دا ما راكش abonné abonne-toi و active la cloche. وشنو هذا ال pourcentage هدايا؟ تبعوني ما تابونيوش عندي، علاش هكذا علاش؟ j'espère تكون عجبتكم la vidéo هادية، بارطاجيها مع صحابك، شوف واش رايهم هما تانيك، est-ce que يوافقوني الراي، est-ce que يقولوا لك بلي انايا بغلو ما نعرفش كاع نكلاسي les films. دوك شوية يخرج لك ال visage تاعي، cliquer عليه باش تابوني la chaîne، وتقدر تعبس تانيك à droite باش تشوف la playlist تاع des vidéos كيما هادوما، ولا à gauche باش تشوف la vidéo الاخرى اللي حطيتها هكذايا. هيا high five.